السلام عليكم الخوت، معكم سي 50 vlog، فيديو جديد او موضوع جديد. الا كنتي اول مرة كتفرج فيا ما تنساش تهبط دير دابا واحد like، subscribe، شي commentaire زوين، ومرحبا بك في هذا الفيديو. هذا الفيديو الخوت غنهضروا على ال préparation، على الماكينة ديالي، وعلاش انا قررت انني ناخذ هذه الماكينة وما نبريباريش الموتور ديالي، بحكم التجربة ديالي والملاحظه ديالي على الماطر ديال الدراري صحابي ولا الناس اللي قراب ليا في مجال C50. حنا كنهضروها في C50 دابا. المهم الخوت، علاش خديت انا الماكينة؟ الماكينة الخوت خديتها باش ما نطيحش في بزاف ديال المشاكل كتوقع فيهم في ال préparation. ايه هما راه الا جيتي تهضر في القانون ولا شي حاجة، راه المشاكل راه كاينين فيهم بجوج، لا في préparation ولا في الماكينة. ولكن حنا غنهضروا المشاكل ماشي في القانون وداك الشيء، غنهضروا في المشاكل ديال الموتور. شنو الاسباب اللي يقدر يتعرض لهم الموتور ديالك ملي كتبريباري الموتور عكس الماكينة؟ علاش الماكينة كتميز على ال préparation؟ كما قلت لكم الخوت، بحكم التجربة ديالي انا اللي دوزت موتور C50 عامين دابا، دوزت عام ب standard وعام بماكينه كبيرة. المهم الخوت، المشاكل اللي غتقدر تعرض لهم الخوت هما: اول حاجة ما كتفوتش واحد 3 شهور ولا شهرين كي تضرب لك بيستون ولا vilebrequin. علاش؟ حيت مع الوقت هذاك ال vilebrequin اللي مخرجين همايا ماشي ديال 110، حيت انت ملي كتاخذ ماكينة standard ديك ال vilebrequin اللي مخرجين ديال 49 سي سي، ملي انت كتنوض وكدير لها سيلان ديال 110 ولا سيلان ديال 125 راه كيولي عليه واحد ال pression اللي مجهد بزاف، يقدر كيعواج داك ال vilebrequin، يقدر يتشقق، يقدر بزاف ديال الاحتمالات. داكشي علاش الخوت ملي كدوز به واحد 3 شهور ولا شهرين كتبدا تقول ما صدقاتش ليا préparation، ما صدقاتش ليا هادي، ال cycliste ما خدمش ليا داكشي مزيان. لا خويا، المشكل هو انك انت ملي بريباريتي خليتي نفس ال vilebrequin، ولا واخا غتبدل ال vilebrequin ضروري غيوقع لك شي مشكل، حيت ديك الماكينة اصلا هي غير 49 ماشي 110. المهم الخوت، كما قلت لكم تقدر تضرب لك بيستون، تقدر تضرب لك vilebrequin، تقدر تبدل joint culasse، تقدر تبدل، يقدر يتشقق لك السيلاندر، بزاف ديال الاحتمالات الخوت كيقدروا يطراو ملي كتبريباري الموتور. على عكس الماكينة، الماكينة ملي كتشريها اصلا الماكينة ملي نهار كتبغي تاخذ ديك الماكينة كتمشي كتاخذ ماكينة كبيرة وداكشي اللي فيها ديالها ما كتحل، كيكون فيها vilebrequin ديال ديك 125 ولا 120 اللي واخد انايا ولا 100، والبيستون كيكون ديالها، السواقم كيكونوا ديالهم، joint culasse ديالها، يعني حتى شي حاجة ما كتدخل عليها من برا، وحتى شي حاجة ما كاع داكشي اللي فيها ديالها، داك الجهد اللي كيكون فيها دوك ال piston و vilebrequin وسواقم كيتحملوا داك ال pression. علاش؟ حيت داكشي مخرجين ولا. عكس انت ملي كتكون عندك standard وكتنوض وكدير لها vilebrequin و piston وداكشي ديال ماشي ديال الماكينة اصلا، وكتدخل نتايا كتدخلوا عليها، يعني راك دخلتي عليها شي حاجة جديدة اللي هي اصلا ما غتقدرش تتحملها. هادشي علاش اخوت انا ما كنشجعش على ال préparation، بالعكس انا كنصح بنادم انه ياخذ ماكينة، وهادشي راه كي قلتو déjà في الفيديوهات اللي فاتوا. وبالنسبة للناس اللي كيسولوني على بشحال خديت الماكينة ديالي، راه كنت درت فيديو غنخلي لكم الفوق. المهم الماكينة ديالي خديتها ب51,000 ريال، هي كدير 52، انا خديتها ب51. البلاصة اللي كنت خديتها منها خديتها من المدينة دوكير، راه الناس راه غيعرفوها ولا كازا غيعرفوها. راه فين ما مشيتي كاينه هاد الماكينة، ما قليل اللي مركبها، ما عمرني شفت شي واحد لحد الان انا مركبها، قليل. شفت واحد الدري كنعرفو صاحبي، صافي شافها عندي عجباتو هادي وصافي ومشى خداها شراها. وبالنسبة ليوتيوب عمرني شفت شي واحد دار عليها فيديوهات في يوتيوب، انا اول واحد واقيلا اللي غنهضر على هاد الماكينة، حيت هي اصلا قليله، بنادم باقي ما مليوحش ليها، بزاف الناس خايفين منها، ولكن هي راه مزيانه الخوت في الطريق. اللهم بارك، داكشي اللي باغي انت في الطريق راه غتعطيه لك، غتصدمك كاع. والمهم الخوت، انا راه ما كنصحش بنادم préparation، راه ديما كنقول هاد الهضره، كنصحك بالماكينه اخويا، حيت الماكينة غتهنى من بزاف ديال الحوايج. كيف ما انت من نهار كتشري الموتور جديد وكتمشي كضرب به شحال وما كتشوف لا cycliste لا والو، كتكون مهني. راه داك كذلك راه بحال غتحيد ديك الماكينة ديالك وغدير هاد الماكينة هادي وغادي تهنى، حسن ما تمشيش préparer الموتور وتولي كل خطره غادي عند ال cycliste، مرة نضرب لك بيستون، مرة نضرب لك vilebrequin، وكل مرة وشنو هو مضروب لك. ونهار كتجي تشوف داكشي اللي خسرتي كامل على الموتور في ديك الفترة اللي préparيتي فيها، كتلقى راسك ضيعتي فلوس ماكينة وكثر. كتولي انت كل مرة غادي عند cycliste، تقاد هادي تقاد هادي تقاد هادي. نهار كتشوف دوك الفلوس اللي خسرتي، كتلقى راسك خسرتي فلوس ماكينه. انا ما نكذبش عليكم الخوت، من نهار ركبت هاد الماكينة الحمد لله عمرني خسرت عليها شي حاجه. ماكينة اللهم بارك، جبت الزيت في الوقت. وواحد الحاجة خوت اللي مهمة اللي هي الزيت، الزيت راه كيساهم، راه عامل كبير الخوت في انه يضر لك الماكينة من الداخل، حيت الماكينة خصها ضروري الزيت. تهلاو في الماكينة ديالكم غير بالزيت الخوت، ما عندكم حتى شي حاجة اخرى غتهلاو فيها، تهلاو فيها غير بالزيت. بدلوا لها الزيت في الوقت، ما تخليوش الزيت تتقلال فيها. والماكينة عمرها الخوت غتقول لكم العقشه ولا شي حاجة، تبقى معاكم ديما، نهار تنغز accélérateur تلقاها معاك. المهم الخوت هادشي اللي كاين في هاد الفيديو، هادشي علاش الخوت قلت لكم انايا خديت ماكينة ما بغيتش ن préparer. هادشي كنت قلتو شحال هادي وبغيت نعاودو لكم دابا. هادشي الخوت، هادشي علاش خديت انا ماكينة ما بغيتش ن préparer، باش ما نوقعش في المشاكل. وبزاف الناس الخوت انا كنعرفهم préparaو وقعوا في مشاكل وندموا، ولاو كيقولوا لي كون غير خدينا ماكينه، فلوس اللي خسرنا فلوس ماكينة وهادي وهادي. المهم الخوت انا حاولت نوصل لكم هذا ال message باش نتوما الناس اللي جداد اللي يلاه واخدين موتور وبغاو وعندهم شي فكرة زوينة على ال préparation، بانهم غي préparer وغيتهناو ولا شي حاجة فحال هكا، لا خويا راه كتبقى في المشاكل. المهم الخوت هادشي اللي كاين في هذا الفيديو، نتمنى الفيديو يكون عجبكم، وإلا عجبك الفيديو ما تنساش like، subscribe، شي commentaire زوين. وكان معكم سي 50 vlog، تلاقاو في فيديو جديد ان شاء الله. وهذا هو سي 50 vlog، موتور ديال سي 50 vlog، تهلاو. ان شاء الله الخوت راه بزاف الناس كيقولوا لي دير فيديو على كيفاش نسوقوا سي 50، كيفاش نسوقوا سي 50. غندير لكم الخوت ان شاء الله شي فيديو خاص غير اللي يصورني ونديرو ان شاء الله. وهادشي اللي كاين الخوت في هاد الفيديو، كان معكم سي 50 vlog، تلاقاو في فيديو جديد.